تضحك عباد الله في التيك توك. اجي اخويا تاني لهنا، انت كيفاش بنادم تيطلع معاك وتتهكي في البلاصة كي دير دي والو. راه داكشي علاش طيرت عليا الناس، صافي الناس وتطيح ليا فيك. تطلع معايا، شوف الصوت، تطلع معايا في البلاصة طيح هكاك. واو واو، قوية قوية. السلام عليكم الاخوان. والله الا كنت بغيت نرقد، جاي عيان من كازا، قلت غنرمي نص الصورة نمشي نرقد. كاين بزاف ما يتقال، يمكن غدا نبارطاجي شي بركة اخرى. اسمع اخا الهكر، انت اللي داير هذيك التقشيره فوق راسك. اسمعني والله الا تنهضر معاك بصح، باش تعرف راه المحبة لله. اسمع مسخوط الوالدين، دابا داير هذيك التقشيره وانا اضرب اسرائيل، انا شفت لك شي شوية. اسمعني دابا هادشي فرضا، هادشي بصح ما عندك على الخرطي تما. المهم ما علينا، برضا بصح اخويا، ودير وجهك ودير متحدث رسمي ديال الحركة ياك، كان تيبان في الجزيرة. عرفتي باش يوصل هذاك الشيء الجزيرة، شوف السي دي وشكون فين تيحطوا داك الشيء. المهم فيه ال sécurité totale، la sécurité ديال بصح اللي انت ما عارف فيها حتى وزه. وهكاك وجبدوه ومات، قتلوه. انت مسخوط الوالدين، بقى ترطى يا مسخوط الوالدين، تيجي درون فوق راسك يرمي عليك شي فقوسه، صدق ضيع ومضيع والديك. وانا قلت لك اخويا دبر اخويا، راه هذوك الهاكرز بصح ما تيديرش كاكولا. وانت بعدا راه عايش واحد الفيلم اصاحبي، انت متاثر بالافلام. دابا لعب فيلم هذاك الشيء اخويا ديال l'écran، وداك الشيء خضار، وداك الشيء اللي العلامة ديك الزائد كتبوات، داك الشيء راه في الافلام الصاد، ما تديروش هذاك الشيء، ما كاينش. انت مريض اصاحبي، عايش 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 واحد العالم ومعيش الناس. دابا الناس حتى هما عندهم هذاك التصور السطحي، راه هكاك تيعيشوا. وما نجيوك لشي برامج وشي. شوف اخويا والله انا ما كنتش نعرفك وما عنديش الوقت باش نشوف هذاك الخرطي بمعنى الكلمة، الخرطي اخويا. طيق في كاكوله باين بوجهك بكاكوله، طيق في كاكوله صاحبي، زعما راك انت حامي راسك انت واحد ما عارف. هز ولاد مشي نرقد عليك اخوان، طار عليا الناس ماشي مشكل، نطيب بك ناسي. اجي اخي دابا نهضروا في الموضوع، هضرنا في الشكل، اجي نهضروا في الموضوع. انت كيفاش بنادم اصاحبي هكاك اخويا تيقول تيدير la carte ديالو تيحطها هنا. اجي اخي كيفاش تتخلط انت بين un site web وبين infrastructure قد السخط ديال ال télécom؟ انت تبارك الله بغيتي تقطعها ودير للاشارة. اخوتي الجزائريين اللي تيتابعوني، راه والله ما مقطوع عندنا شي 4G ولا شي fibre ولا، راه تيرجع هذاك. ودوك les screenات اللي كياخذ راه كيمشي غلط des pages ديال ال télécom اللي عندهم الناس اللي عندهم مشاكل مع الانترنت، اللي مسالة عادية حتى نتوما عندكم كاينه في العالم، يجي دو يحطها تما ويبان فيها واعر. المهم نرجعوا للموضوع، كيفاش جاب site web l'infrastructure ديال ال télécom؟ اش هاد العبات، اش هاد التروينه دي؟ واجي نقول لك دابا في هاد الاختراق اش ترقع خويا؟ فرق بين اختراق، انت داير DDoS، كاين DDoS خدام ب les botnets كتصيفطهم ال site كيطيح، عادية هاد المسالة. الاختراق اخاي اخا الهاكر راه هي ملي كتدخل serveur وكتهز معطيات، هذا تيتسمى اختراق. انت ضرب، وباش تعرف الكذاب بالكذاب، حط ما عرفت انا منين جايب دوك الاوراق، حطهم تما ولا مصوبهم ولا الله اعلم منين جايب هذاك الشيء. هو طيح ال site بال DDoS ونشر وثائق. دابا فهم هذا التسطى، ال site طايح، هو مطيح ال site داير ليه ال botnet ال DDoS ومسرب وثائق. هاي هاي خويا، DDoS for losers، داير ال losers ما تتقدش على site، تبقى تصيفط ليه ال trafic باش يطيح، ما يقدش ي accepte يطيح صافي. اخونا اللي بغى يقطع علينا الضوء، انت دابا بغيتي دير ال site DDoS غيطيح، قطع علينا الضوء، هكا عندك هذاك التفكير نقولوا بسيط، زوينة هذه، نقولوا غير بسيط اللي عندك هو هذا، باش تعرف راسك راه جليجه معلم، راك جليجه اخويا. عرفتي انا الصراحة الله ما عرفتش انا هاد الناس، ياك انا ولد البلاد والله ما عرفت. ان شاء الله تجينا شي دعوه نشوفوا هذاك الشيء كيخدم. خويا انت قاري على ال ICS، قاري على ال SCADA، شحال ال white paper قاري، شحال ال documentation قاري. مفورمي راسك في هذا الشيء بعدا. وكي غتفورما راسك وانت تضل في التيك توك تلعب الجوالات، وهذاك domaine وهذا domaine. انت خويا ارض جو بحر كلشي واعر فيه، ياك؟ ما عندكش شي حاجة سميتها التخصص، والو والو. التخصص كلشي كتفهم فيه، تضحك عباد الله في التيك توك. اجي اخويا تاني لهنا، انت كيفاش بنادم تيطلع معاك وتتهكي في البلاصة كي دير دي دي والو؟ راه داكشي علاش طيرتي على الناس، صافي الناس وتطيح ليا فيه. تطلع معايا، شوف الصوت، تطلع معايا في البلاصة طيح هكاك. واو واو، قوية قوية اخويا. واخ وشوف اخويا، بارك الله الا بارك. وزير حط لي شي photocopie la carte nationale وداك شي خبتيه، باش نقولها لك من هنا. وزيد ديرها، نزيد ندخل عليك ثاني. واو، يلا سير اخويا، نخليك تلعب الجوالات في التيك توك. يلا سير، الله يعاونك. ايوا جا نهضروا على واحد القضية اخرى، هي نفسية الهاكر. انت راه ماشي نفسية الهاكر باش نكونوا واضحين، ولكن نهضروا على هذه المسالة، حيت الهاكر كون كنتي هاكر ديال بصح، ولكن انت script kiddie، انت طفل من اطفال الهاكر و applicable hacker. مصطلح تتسمى applicable hacker، يعني غتطبق والسلام عليكم. و script kiddie، زيد اختار اللي عجبتك. دابا نهضروا على النفسيه. عرفتي هاد السيد مع هاد التصفيقات اللي عنده، هاد ال plan، وحق الرب المعبود لا عايش جنون العظمة، وتنحلف عليها ماشي كنكذب. عارف مزيان انا هذيك نفسيته، عارفها مزيان، عايش جنون العظمه. عرفتي دابا ملي تحطت وجهه هكا في المرايه، والله حتى غيمرض. عرفتي شنو غيمرض؟ غيمرض، غيمرض ديال بصح. ولكن ما عندي ما ندير لك اخي، هادشي هذا هو الواقع. والانسان اللي بغى يدير شي حاجة خصو يعرف يديرها ولا ما يردش راسو ضحكه. هذا هو اللي كاين اخي. بقى لك المغرب تبيكي عليه والله، حيت script kiddie. علاش هو script kiddie؟ حيت هو تيعيش واحد الجو بحال هاد ال plan ديال هاد خونا هذا، يدير هذا ويدير شي تصويره وفهمتيني، ديك الساعة يديروا هاد التصاور يخرجوا بالكاكولات. المهم علينا، ودير الكاكوله وفهمتيني، تيغدي واحد الشعور نفسي لداخل ديالو انا واعر. ودابا وقتاش يتغدى داك الشعور عنده مزيان؟ تيمشي للناس ديال الدرب ولا بحال هاد الناس هادو ما فاهمينش، وتيبدا يدير عليهم شي تخربيقات، شي مصطلحات، وتيبان خونا واعر، هو كيتغدى بهذاك الشعور وتيبان امبراطور. وراه تحمص يتلاقى مع الشداد، الشداد في بلادو، شتي في بلادو، بلادو يتلاقى الشداد في بلادو يحقرو، الشداد في بلادو يحقرو، وما عمرو غيحمل يتلاقى مع شي وهذا، حيت صافي ما تيبقاش يرضى يتعلم وتيحس براسو راه واعر، حيت هذوك بداو تيطبلوا ليه، وهادشي اللي واقع.